الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الله أكبر جل جلاله ربي الله أكبر الله أكبر جل جلاله ربي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا رسول صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي وصي رسول الله وخليفته بلا فصل أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله صلوات الله السلام عليه وعلى أولاده المعصومين هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح هيا على خير العمل هيا على خير العمل الله
وأجل فرجهم يا علي مدد